السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير، صحتكم تكون bien. معكم كوثر من قناة كوثر lifestyle. فيديو تاع اليوم، واللي ما يعرفوش قناتي حبيت نعطي لكم تعريف بسيط على قناتي اللي هو العيش وما يخص العيش في تركيا، اسعار، نمط عيش، كل حاجة تخص تركيا. فاليوم راني حندير لكم اسعار الفواكه في تركيا بالدينار الجزائري وبالليرة. فحبيت نقول لكم بلي اليوم كاين سوق اسبوعي. هذا السوق جاي في منطقة افجيلار. كاين اسواق اسبوعية متعدده، يعني كل بلديه عندها اسبوع ولا يوم خاص بها تلقاو فيه الخضر، الفواكه، الملابس، حتى الاشياء المستعملة في بعض الاحيان. فاليوم راح نشوفوا اسعار الفواكه حاليا بالليره والدينار الجزائري كما قلت، مع العلم انه الاجر القاعدي يختلف. نهضروا على الناس المقيمين هنا في اسطنبول، الاجر القاعدي يختلف. يعني في الجزائر الاجر القاعدي 2 ملايين، هنا الاجر القاعدي راهو 11,400، ما يعادل 10 ملايين ونص هكاك. وصلنا الى السوق عفوا الاسبوعي، فراح نشوفوا هذه حاليا اسعار الفواكه. هذه bakalım مثلا، هذا التفاح راهو يدير 10 ليرة، 10 ليرة. يا كما قلت لكم 10 ليرة. راح نشوف هذه شحال تجيب لي، voilà. Oradan mı aldın? 15 lira. 1 kilo bana. راهو 20 ليرة للكيلو الرمان. Teyze getir buraya. غنخلي لكم بالدينار الجزائري، والتفاح راهو 10 ليرة عند هذا. كاين اللي يبيعوا 20 ليرة، فهذا يبيعوا 10 ليرات فقط. نبدل هذه على المضروبة شوية. Al abla. 1 kilo. Al elma kilo 10 lira. Al elma kilo 10 lira. Al elma kilo 10 lira. Al abla 10 lira. Al elma kilo 10 lira. Ne kadar abi? 10 lira. Tamam. هذه كيلو. Alın elma kilo 10 lira. Alın elma kilo 10 lira. Aa, pardon. Al abla. Teşekkür ederim. Al اليوم elma الخضرة والفواكه راهم رخاص شوية. هادو تصدقوا دوك نقول لكم اسعارهم. لكم هذا الموز راهو 34، voilà 34 ليرة للكيلو. دوك نزيد نصور لكم المزيد ونخلي لكم le prix تاعهم، راهم حوالي 34، 33 ليرة. عنب راهو 32 ليرة للكيلو، presque 33، 32.5. وهذا المندرين راهي 15، وتلقاوها من داك 10، تلقاوها شوية مش كيما هذه 10 وحتى تلقاوها 20، هذه 15 ليرة ويدير، voilà. تلف هنا مثلا هذا المندرين 20، وهذا التفاح انا شريته 10، عند هذا 18 ليرة. حبيت نقول لكم باللي السوق لازم تدوروا bien. على بالي حتقولوا لي اختلاف، بالك هذا qualité خير من هذا، بس انا نشوف باللي انا باليش انا ما نلقاها ولا غير malgré نشريها من داك رخيصة، parce que انا نحب نشوف المهم ما تكونش مضروبه، نلقاها حلوه. والله هنا ما يغشوش، حاجة شابه في تركيا، ما يغشوش، يبيعوا لك خضرة كيما راهي voilà. حتى ديك المندرين اللي شفتوها خضرة تلقاوها حلوة داخل. ف voilà سما لازم تشوفوا دوروا السوق bien باش تشريو. انا تفاح راهو 20، شفتوا بلي يختلف. هاد الفاكهة هذه كيما الانجاص، تشبه الانجاص، فكروني باسمها. هذه راهي دير 25 ليره. كاين الرمان هاوليك 15 ليرة فقط. هنا المندرين راهم يبيعوا فيها 12 ليره، مكتوبة 12، فهنا تلقاوها خضرة c'est vrai بصح حلوة من الداخل، parce que انا شريتها من قبل. وكاين هذيك 10 ليرة منها. الموز صار 30 ليرة فقط، بعد ما كان غالي شويه، كان حتى 40 ليره، دوكا نقص. شوفوا هذا التفاح ويبيعوه 15. فالاسعار كما قلت لكم تختلف على حسب المحل. حنا رانا نديرو جولة ندير لكم الاسعار كذلك. 2 bile alan 15 abla. Bayan limon 2 bile alan 15. Al 2 bile alan 15 ha. Al düştü 2 bile alan 15 ha. كنت حنصور لكم فواكه برا، ما قلت نصور لكم. Abla 2 bile alan 15. Bir tane mi? Evet. Teşekkür ederim. بنصور لكم بزاف mais ما كانش كيفه. شوفوا اللوبيا راهي 25 ليرة للكيلو. ما قدرتش نصور كلش parce que الناس كاين اللي ما يحبوش، يقول لك علاش كتصوري فينا. شوفوا القرعة راهي دير 20 ليرة للكيلو. هذا شوفوا هذا كيبيعها 20، هذا 25، هذه 10 فقط. انا شريتها لقيتها ب8 ملهيها على حسب. شوفوا الفلفله 10، لقيتها مليها ثاني 8، 10 ليرة. انا ديت imaginez هذا كاع 5 ليرات فقط، يعني بدراهمنا imaginez 4000 هذا كاع كيما راهو. فالخضره اليوم راني نحسها باللي راهي ناقصه شوية والله اعلم. 10 للكيلو، 10 ليرات يوزن لكم. الاخر هنا سلاطه، شوفوا للوحدة 12 ليرة. المعدنوس هذه ديميت je sais pas c'est quoi، mais شريت انا الكشنيش اللي هو المعدنوس، شريته ب 20 ليرة، راهو غالي في تركيا 20 بالدينار الجزائري، يعني 16000 للربطه. شريتها 16000 parce que راهو غالي هكا، اللي راهي غالية. بس تلقاو نوعيات، مثلا هذه راهي 30 ليرة، هذه نوعيتها النوعية الجيدة، voilà راهي شوية غالية، تلقاو تاع 25. تلقاو مثلا هنا هذا الخيار راهو 20 ليرة، هذا صغير. تختلف الاسعار. مثلا هنا شوفوا هذا تاع الظلمة 40 ليرة راهو، كاين هذا راهو 40 ليرة. تختلف الاسعار من طابله لطابله، تسمى لازم تسقسيو مليح. الخضرة ما عرفتش c'est quoi، راهي yarım kilo، نص كيلو راهو 15 ليرة. قولوا لي هذه دابا كنحس روحي ماشي كاع ما نعرف والو، يشبه شغل. كاين هذا معروف 15 ليرة للكيلو. شوفوا زروديه راهي presque 20، 17، كل واحد شحال يبيعها، 20 ليرة. voilà الكابويه راهي 20 ليرة للكيلو. هذا 5 حبات ب 30 ليرة، هذا تعرفوه قاعد يخزر فيا ال maïs. لقيتو مليها imaginez، لقيتو 10 ثاني، 10 حبات ب 30 ليرة مليها. الا لقيتو نصور لكم، بس ما قلت لكم يختلفوا كل واحد كيفاش يبيع. وظلامت والناس مازالها برا تشري، البازار يطول باش يغلق. شوفوا البصل 3 كيلو ب 30 ليرة، يعني الكيلو ب 10 ليرات. هذا صغير دوك نشري منه parce que انا البصل ما نديرش بزاف. Pardon، الحمد لله. 1 kilo abi، 1 kilo sadece. هذا يبيع هذا الرومان ب 14 75، يعني 15 ليرة. وعنده المندرين راهي 9.75، 10 ليرات. هذا يبيع رخيص شوية على حسب. كاين هذه الفاكهة je sais pas c'est quoi، هذه راهي 30 ليرة للكيلو، شبه طوماطيش هي fruit. Voilà شوفوا العنب هذا 40، هذا 35، هذا زروديه وبيعتها 15 ليرة. الخضرة حبيت نقول لكم مع العشية كاع هكا 7 وكلش بداو يرخصوا لها. مثلا هنا 10 ليرات كما شريتها انا هذا الفلفل، وراني خارجه من هنا، راني خارجه منها parce que vraiment الغاشي بزاف، فما قدرتش نصور لكم صراحة كل حاجة واش قدرت نصور لكم اليوم. راني نحس في الخضرة ناقصه شوية هي و les fruits. نوري لكم واش شريت البصل كيلو ب 10 ليرات، شفتوه قدامكم. شريت هذا الصغير parce que انا جو كي نطيب غير هكا بالحبه صغيرة، زوج حبات صغار، اختارت هكا حبه كبيرة نقسمها sur deux، تقعد لي النص هذيك هاكو تعرفوا. عارف شفتوا هذيك la quantité اللي ديتها هذه كاع ب 10 ليرات. الباذنجان شوفوا هكا 4 حبات كبار راكم تشوفوا فيهم، هادو كاع imaginez سقاموا لي ب5 ليرات فقط. الكيلو 8000 je pense. المهم هادو كاع سقاموا لي ب5 ليرات، يعني واحد 4000 فقط. باك نشعل في ال flash parce que ماهوش يبان. هذا اللي راهو غالي شوية الكشنيش يعيطولو اللي هو المعدنوس، اخترتهم تلقاو introuvable في تركيا déjà، الناس اللي ساكنين هنا على بالهم، ساكنين في تركيا على بالهم. هذا شريتو ربطه ب 20 ليرة، يعني 16000 دراهم هنا، وتلقاو introuvable وبزاف ناس ما يجيبوش، يقول لك غالي علاش نجيبو هنا، ما يطيبوش به بزاف كيما حنا كيما العرب. شفتوها بلي راهي رخيصة، هادو كاع كيما راهم شريتها ب5 ليرات فقط، 4000 الكيلو، ماشي الكيلو، هي normalement 8 ليرات ولا 10 ليرات الكيلو. انا اخوه خفيف، انا هادو كاع نقل واحد 6 حبات ولا 7 ب5 ليرات فقط. الشيء اللي هو التفاح كنتو شفتوني شريته، اللي هو تفاح. شحال شريت؟ كيلو 10 ليرات فقط، 10 ليرات يعني 8000 بدراهمنا. شريت غير واش نسحق واش ما عنديش. Alors ننصحكم بالاسواق الاسبوعيه، الناس اللي تسكن هنا اشريو قيسكم، يشد لكم سمانه، تشريو كيلو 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 حتى لكم سمانه. Voilà، هذه هي باش تشوفوا هكا المعيشة في تركيا. ما صورت لكمش كل حاجة parce que كيما قلت لكم، parce que الناس راهي تمشي وكاين اللي ما يحبش نصوروا والغاشي وهذاك الناس قاعد تخطف، واحد يكون يبيع رخيص الناس قاعد تخطف عليه، ما تقدروش كيف تصوروا. فصورت لكم à peu près. J'espère يكون عجبكم هذا الفيديو، والتقي بكم فيديو جديد مع موضوع جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.